ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد خصوصا على أول الصحابة أمير المؤمنين خليفة الأفضل حضرة أبو بكر الصديق ابن قحافة رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين خليفة الثاني حضرة عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى سامي القرآن كامل الحياة والإيمان أمير المؤمنين خليفة الثالث حضرة عثمان بن عفان ذو النورين رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين خليفة الرابع حضرة علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى سيدة شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى سيدة النساء أهل الجنة فاطمة رضي الله تعالى عنها وعلى الباقية من العشرة المبشرة الذين بيعوا تحت الشجرة الحديبية اللهم اغفر للجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل صيامنا ربنا تقبل إفطارنا ربنا تقبل سحرنا ربنا تقبل قيام الليل ربنا تقبل جميع عبادتنا في شهر رمضان ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا وسيئاتنا وتوفنا مع الأبرار عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. আমরা সবাই খাতার নিয়ে দাঁড়িয়ে যাই।